السلام عليكم. هلا شباب، شو اخباركم؟ رجعنا لكم بحاجة جديدة. اليوم جايب لكم لعبة بكسل الجزء الثاني. نلعب ويندوز. شنو هاي البكسل؟ دورة إضافية هي. والله يستاهل طبعا. باكج خرافي. طلع عنا شي زين. طالع السكن يخرع الواحد. نفتح بثلاثة شباب. والله اللي فتحت مني يطلع السلاح خب. هذا احسن سلاح عندي. قرب رباطك. شلون لابسه سكن ما اتذكر بس يلا شباب، مرة دقيقة كاملة شغلت قاعد يبث. لا والله ايه قاعد يبث. ايش نهايتهم كل يوم يطلعون. يلا شباب اشتغل. المهم شباب يلا قاعد بث مباشر. طبعا على الفيسبوك البث مباشر، مو على اليوتيوب. لا عاد يستغرب. قاعد يبث لسه اي شباب قاعد يبث. المهم قاعد يبث شباب، قاعد يثبت. ان شاء الله علقونا على الفيسبوك وعلقونا هسه. لا تنسوا اللايك والاشتراك والسبسكرايب، اهم شي ذا شباب. يعني تفاعلكم احسن شي. قل لي شباب، انا تعرفون سنايبر اذا تريدون. وات هيل جيمر جيم. يعني يوصل. what the heck ترى قلت. عافية. نام التختل هنا. رحم الله والديك. لا وين قاتل ابن الكلب؟ بس لقطت واحد يمكن راح يلقطنا كنيات. تقدم مش قد نوب. تقدم بس والله بأول خطوة راح تموت. شو هاي؟ ياهو. لا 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 لا. بو ويه الخرة ويه. شنو قلبي خاف من هذا السافل الفالس.
وبابا رمص صوبابا. يعني انا اكثر شي احب اصير سنايبر. هذاك بالقحط يموت هاك، صدقوني ما يموت، اي والله ما يموت. شنو ما يوصل قناصي، ما بقالنا كؤوس شباب. نلعب جيم ثاني. لا هالمرة دعس شباب، دعس بالبي.كي.سي. ضمنا واحد طبعا شباب للسيرفر. شنو هاي؟ هذا التم مبروط. تم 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 تم. طبعا هاي اكس جي طبعا منضموا بس ما رابط تيم سبيك المطي. يا ما ادري عندي قنبلة نسيتها. ان شاء الله هسه غير اي اكس جي هاي يربط بالتيم سبيك. لو ما يعني كل شي عم بصير سنايبر شباب. اتمنى اني بدالهم بلعبة سنايبر. متقن على الجلاب بهلك. اوه شيت. لا يا خاري. شباب وصلنا لنهاية المقطع. حطوا لايك واشتركوا بالقناة اذا كنتم ما مشتركين. جود باي. يلا باي باي شباب.